حد شايف اللي انا شايفه؟ نركز كده ثواني في الشكل ده. واحدة من اغلس الخدع الصراحة، تخليك وانت بتتفرج تميل راسك كده وتبقى عايز تقلب الشكل تشوفه كويس. ابني لما شافها قال كلمة لخصت شكلها، قال هي مالها ملخفنة كده ليه؟ فقررت اسميها الملخفنة. النهاردة هكشف لكم سرها، وكمان هنعمل عليها مسابقة في اخر الفيديو. حد جاي يسابق ويتحدى في الملخفنة؟ يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنحتاج لسدبتين قوايم 4.5 سم بطول 40 سم مثلا، وسدبتين رفيعين 2 في 4.5 بطول 20 سم مثلا برضو، عشان نعمل الشكل الأساسي للملخفنة. تقدر بقى تجمع الشكل ده بالمسامير أو الكوايل أو حتى البوكيت هول جيك أو أي طريقة تناسبك. الحكاية بسيطة خالص. أنا هقول لكم طريقتي بسرعة. عشان أحافظ على الشكل قائم، فردت زاوية قايمة كبيرة أرتب عليها السدايب. برص السدايب الطولية، وبعدين بقى مفروض ارتب السدايب العرضية اللي هيركبوا في النص. وعشان بقى اخلي الارتفاع واحد واللقطة من تحت تكون متساوية دايما في كل الاطراف، هستعمل دليل كده كونتر 12 ملي اخليه تحت السدايب العرضية. وقصيت كام بلوك كده 4 سم عشان اخليهم فورمة اركب بعدها السدايب العرضية. نقدر بقى نمسك الليلة دي كلها بالغيرة والقمط. بالشكل ده كده هبقى متأكد ان الشكل هيطلع امور لحد ما نلخفنه. مهم جدا الشكل يبقى مظبوط هندسيا. مسكت بقى الادلة بتاعتي بتيب عشان ما تتحركش عبال ما الغيرة يمسك واعرف امسك كله بالقمط. تمام كده جدا. مسكت بالغيرة وقفلت بالكلامبات. هسيبها شوية تمسك نفسها قبل ما اديها مسمارين بورمة. ببنطة مقاس راس المسمار هنعمل مكان يبات فيه المسمار، وبعدين بقى اركب المسمار اللي هيمسك السدايب العرضية في القوايم. تمام كده نشفت وابتدى الشكل يبان. عايزين بقى نلزق كمالة للسدايب العرضية بحيث ان شكل السدابة تبان كأنها داخلة وطالعة في القايم. فهنستعمل بقى نفس الفرم اللي استعملناها واركب الكعوب الصغيرة دي، بس ممكن بقى تستعمل السوبر جلو او الامير. المهم نحاول على قد ما نقدر نحافظ على شكل التعريجة بتاعة الخشب، هتفرق في راحة العين للخدعة. تمام كده لزقت الاربع كعوب والشكل بقى امور. اخر بقى حاجة اني بجيب سدابة طولها 30 سنتي، بعديها من هنا اطلعها من الناحية التانية، وبعدين اعديها من ورا من هنا اطلعها من الناحية التانية. بس كده خلاص. مفروض طبعا ان دي الفكرة او المنظر اللي هيبان عليه الشكل النهائي، ان السدابة طالعة وداخلة في القوايم بطريقة ملخفنة. لكن السر ابسط من كده بكتير. تعالوا اقول لكم بقى سر الملخفنة. بحتاج كعبين صغيرين برضو نفس الشكل والمقاس. هركب واحدة ورا هنا كده، ده الشكل الاساسي. هاجي عند القايم ده واركب كعب من ورا على ارتفاع مثلا 12 سنتي. هثبت الكعب بالسوبر جلو. تمام. بنفس الطريقة بقى هلزق برضو كعب تاني في الوش في القايم التاني، ونراعي طبعا انها تكون على نفس الارتفاع، وبرضو نلزقها بالسوبر جلو. يبقى كعب قدام تحت يمين وكعب ورا فوق شمال. نيجي بقى للزتونة، وهي السدابة دي اللي هتركب هنا. عبارة عن سدابة بطول 18 سنتي مشطوفة بزاوية 45 أو 40، بس من هنا سمكتها أكبر من هنا بنص سنتي. ودي وجهة نظري الخاصة وإضافة من عندي، تقدر تجرب تعملها من غير الحركة دي وقول لي رأيك. هنركب بقى السدابة دي هنا على نفس مسافة الكعب اللي ورا وبرضه بالأمير. كده لزقنا وخلصنا الملخفنة. شكلها وحش قوي وهي باين حقيقتها الصراحة، انما في ميل معين للكاميرا السدابة بتكمل مع الكعبين اللي راكبين قدام ورا ويبانوا كأنهم قطعة واحدة. ها، ايه رأيكم بقى في الملخفنة؟ هستنى تعليقاتكم، خصوصا بعد ما اكتشفنا حقيقتها وانها مجرد خداع بالكاميرا مش بالخشب. طبعا الملخفنة دي خدعة بصرية شهيرة على النت، وكانت حط بعض الصور ليها على جروب القناة في الفيسبوك،
فقلت انفذها واوريكم طريقتها، وكمان نعمل عليها تحدي صغير او مسابقة يشترك فيها اصحاب الصفحات والقنوات. بدعوكم بقى لتنفيذ الملخفنة ونشر صورتها على جروب الفيسبوك، واحلى 3 قنوات او صفحات هتنفذها هنقدم فيديوهاتهم وقنواتهم او صفحاتهم عندنا في القناة كفايزين في مسابقة الملخفنة، وتبقى فرصة انكم تشوفوا قنواتهم ونشجعهم وربنا يوفق الجميع. باقي بقى وكل شروط المسابقة هسيبها لكم في وصف الفيديو وفي اول تعليق كمان. معلش شوية شروط مهمة، لو طولت عليكم سامحوني، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعولي. هستنى بقى معاكم مين هيقدر ينفذ الملخفنة ويبعت صورة حلوة ليها. سلام عليكم. هستنى بقى معاكم مين هيقدر ينفذ الملخفنة ويبعت صورتها، مش عارفة بعد ما اكتشفنا حقيقتها وانها مجرد خراع يا